البيضتين دول هسيبهم لها بقى يوم ولا حاجه. والله بصوا ان شاء الله هتبقى احلى دوره باذن الله، واللي مرباش واول مره يربي. بسم الله والحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله. ازيكم يا حبايب قلبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كلكم بخير. يلا سلمي. ازيكم يا احلى ناس في الدنيا ويا احلى متابعين في الدنيا. يوميات ليلى بنت الريف، انا عندها، انا هتلاقوني في اي قناه، هتلاقوا عندي وهتلاقوني عندها، انا ما عنديش مشاكل من الاخر. بصي بقى، انا النهارده طلعت على الصبح لقيت مفاجاه جميله والله. شيماء ما كانتش تعرف المفاجاه دي. انا طلعت لقيت مفاجاه وصورتها. انا عايزه اوريها لك واوريها للمشاهدين ان شاء الله. خلاص ماشي، كل مفاجآت ليلى حلوه على فكره، جميل. لا هتعجبكم مفاجاه يعني. جميله والله. انت عارفه والله. اما طلعت والله فرحت قوي. ليلى احلى حاجه فيها ان دماغها زي دماغي، بتحب الحاجات اللي انا بحبها والله العظيم. والله العظيم كل حاجات متوافقه ما بيننا كتير قوي. سبحان الله بجد. يلا نوريكم المفاجاه. بصوا يا جماعه، انا طلعت على السطح لقيت مفاجاه جميله. بسم الله ما شاء الله، اللهم صل على النبي. كنت مرقده فرخه، هي كانت هتطلع بكره. الكتاكيت دي كانت هتطلع بكره، بس سوك منك جوها. بسم الله ما شاء الله، اللهم صل على النبي. بسم الله، يا اختي اسم الله، يا اختي اسم الله والحارس الله. بسم الله ما شاء الله، جمال جمال ما شاء الله. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا. بسم الله ما شاء الله، اللهم صل على النبي. الفرخه دي انا كنت مرقداها يوم 19، يعني المفروض كانت طلعت بكره. كان المفروض الكتاكيت دي تطلع بكره، هي بتطلع على 21 يوم، بس هو تقريبا عشان الجو حر قوي هما طلعوا النهارده يعني بدري يوم عن ميعادها. بسم الله بسم الله ما شاء الله، اللهم بارك لنا فيما رزقتنا. بسم الله، الله اكبر. دول بقى هنتابع معاه، انا هتابع معاكم ان شاء الله باذن الله الدوره ديت لحد ما يكبروا. واي استفسار او اي حاجه عن تربيه الفراخ او الدوره عشان تبقى ناجحه اسالوني. والله بصوا ان شاء الله هتبقى احلى دوره باذن الله، واللي مرباش واول مره يربي ان شاء الله يتابع معايا ويشوف التحصينات ويشوف كل حاجه ان شاء الله. وهقول لكم على حاجات تتفادوا بيها الامراض اللي بتجيلهم والاحتباس الحراري والحاجات بتاعه الحر دي كلها ان شاء الله. تابعوا معايا باذن الله وان شاء الله هفيدكم باذن الله. انا كنت متفق مع شيماء اول مره اصور من غير شيماء حبيبتي، ونور حبيبتي محتاسه من غيرك يا نور والله. انا كنت متفق معاهم يجوا يصوروا معايا ان شاء الله هنا على السطح، لان في هنا حاجات وافكار جميله. يعني انا المفروض ان انا ليا نص السطح بس هنا، فانا عشان اكبر المكان يعني اللي بربي فيه عامله افكار جميله وهتعجبكم ان شاء الله. بس هصورها مع شيماء بقى اما تيجي ان شاء الله، عشان دلوقتي انا لوحدي، انا اصلا عايشه هنا لوحدي والحمد لله معيشه الا ربنا يعني. فبصور لوحدي دلوقتي ومحتاسه من غيرك يا نور والله. بس ان شاء الله بصوا احلى مفاجاه، احلى مفاجاه. انا عارفه ان هي هتفرح قوي والله. ومش هوصيكم بقى على اللايك والاشتراك. كل اللي يشوف قناتي وتعجبه وان شاء الله لايك واشتراك. بصوا بقى، بصوا بقى. استني. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. بصوا انا كنت حاطه تحت الحمامه. تعالوا اما نشوفها كده. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. الله اكبر الله اكبر الله اكبر. بسم الله ما شاء الله الله اكبر. اللهم صل على النبي، اللهم صل على النبي. بسم الله. شفتوا الحمامه؟ بسم الله ما شاء الله. استني. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. طلعت واحد الحمد لله. انا كنت حاطه لها 2 بس تقريبا في واحد لسه. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. بصوا بقى الحمامه دي، بصوا ما شاء الله ما شاء الله. دي زغاليل، ده كده زغاليل. بسم الله ما شاء الله. استنى. بسم الله ما شاء الله. ده حمام بلدي بس بسم الله ما شاء الله ما شاء الله. ده حمام بلدي بس بسم الله ما شاء الله. بسم الله ما شاء الله. بصوا انا عامله الستاره ديت عشان الفراخ كانت اصلا بتاكل البيض، فالدكتوره البيطريه قالت لي داري عليهم بس كده وخليهم يبيضوا في حته ضلمه شويه عشان ما ياكلوش البيض. هي الفراخ بتخش من تحت من هنا كده، بيخشوا من هنا يبيضوا. انا كنت عامله دي اصلا للفراخ تبيض فيه. حتى انا عامله بيض اللي هو بالاسمنت ده اسمنت ابيض. عامله بيض كده عشان الفراخ تنقر فيه وتلاقيه ناشف فما تاكلوش. وحاطه لهم دايما الجير ده
الجير ده عشان لو الفراخ بتاكل البيض تنقر في الجير ده، بيخليهم بيزود عندهم الكالسيوم ويخليهم ما ياكلوش البيض. تعالوا بقى نعبي الحلوين الامارات العسلات دول. بسم الله ما شاء الله، اللهم صل على النبي. والله يا جماعه بصوا فرحه، يعني الواحد لما بيعمل حاجه بايده برضو حاجه تانية. استني. بسم الله ما شاء الله، الله اكبر، اللهم صل على النبي. اللهم بارك لنا فيما رزقتني، اللهم بارك لنا فيما رزقتني. بسم الله، اللهم بارك، اللهم بارك. لسه بقى البيض ده لسه ما طلعش. البيض ده انا كنت حاطاه يعني بعد ده بيوم كنت حطاهم على مرتين، بس المفروض ان انت لو هترقدي ترقديها مره واحده، تحطي البيض مره واحده. ده تقريبا بايظ ميت اهو. دي بايظه دي. استني يا حسن. بسم الله ما شاء الله. دي القشر بتاع البيض، الكتاكيت اللي طلعت. البيضتين دول هسيبهم لها بقى يوم ولا حاجه، عشان دول لسه هيطلعوا يعني يوم ولا حاجه. دول على فكره طالعين من امبارح، بس انا سبتهم يشبعوا عرق من تحت امهم كده عشان يفوقوا. هما طالعين من امبارح بالليل. بس الله اكبر عليهم، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. استني. دلوقتي كبير اهو يا جماعه. انا كده وضبط لهم الصندوق اهو، عملت الصندوق اهو. وعشان انا مش عارفه اعلق اللنضه في ايه، بصوا عملت لها ايه. دقيت لها الخشبه دي كده في الصندوق، دقيتها وعلقت فيها اللنضه. انا مش حاطه لنضه حمراء لان انا هجيب معاهم امهم، انا حاطه لهم بس اللنضه دي تنور، وامهم بقى هتدفيهم. هي اللنضه الحمراء اللي بتدفئ، انا مش هحط حمراء عشان امهم هجيبها بكره ان شاء الله تدفيهم. هم الكتاكيت هي هنحطها بقى في الصندوق هنا ان شاء الله اللي هنربيهم فيه. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله ما شاء الله، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله ما شاء الله. ان شاء الله هنفضل مع بعض الدوره دي لحد ما يكبروا باذن الله. واحنا دلوقتي هنستقبلهم على محلول معالجه الجفاف. اوعي تستقبليهم على ميه بسكر في الحر، واوعي تحط لهم عليقه الا بعد ساعتين، ايا كان الفراخ البيضة او الفراخ البلدي او اي نوع فراخ. اوعي تستقبليهم على ميه بسكر في الصيف، استقبليهم على الكيس محلول معالجة الجفاف اللي هو ده. هي اللنضة عاملة عاكس. هنستقبلهم على محلول معالجة الجفاف اللي هو الكيس ده لمدة ساعتين. نحطه في السقاية، تحطيه على نص لتر مية، ممكن تحطي كيسين هو مش بيضر. هنحط لهم ده لمدة ساعتين، واوعي تحط لهم عليقه في الاول، خليهم يشربوا ده الاول عشان ترفعي مناعتهم. انت بتحط لهم ده عشان يرفعوا المناعه، عشان تتفادي امراض كتير بعد كده ان شاء الله. هنحط لهم السقايات ديت لمده ساعتين. دي ميه ديت محلول معالجه الجفاف، ويا اما محلول معالجه الجفاف يا اما معلقه عسل اسود، يا ده يا ده يا ده، انما ميه بسكر لا. ده ان شاء الله هيقعد كده ساعتين. وللتفادي برضو الاحتباس الحراري، ان انتوا عارفين احنا في الحر والفراخ بيجي لها احتباس حراري. هتحطي في الميه يا اما نص كوبايه عرق سوس اللي هو اللي احنا بنبله ده، بس ان شاء الله بعد 15 يوم، بعد عمر 15 يوم هتحط لهم يا اما نص كوبايه عرق سوس يا اما عصير برتقانه في الميه يا اما حبايه ريفو كل يوم الصبح. ديت هيفاديكي من حكايه الاحتباس الحراري. وبعد دي السقايه ان شاء الله اللي بعد دي اللي هي بعد ساعتين هيتحط لهم مضاد حيوي. اول حاجه مضاد حيوي وفيتامين سي، هتحطي مره مضاد حيوي ومره فيتامين سي. انت هتجيبيهم من الصيدليه يا اما بودر يا اما في ازازه كده بتجيبيها من عند الدكتور البيطري، بتحط لهم منها اللي هو الفيتامين سي، يا اما هو هيديكي كيس على بعضه كده بودره بتحط لهم منه نص معلقه على لتر ميه كل يوم. ومضاد السموم بعد كده لازم اقل حاجه في الاسبوع مرتين مضاد سموم، لان العليقه كلها سموم دلوقتي، عشان تتفادي برضو موضوع السموم ده، لان موضوع السموم ده بيعمل لهم امراض كتير. هتحط لهم مرتين في الاسبوع مضاد سموم.
وان شاء الله انا هتتابعوا معايا بعد 15 يوم. في حاجات ووصفات تانية بتحطيها من البيت بترفع المناعة وبتحول لك الوزن بسرعة وبتخليهم يشيلوا اوزان. وبالنسبة للفراخ البيضة بتحط لهم الكتكوت بيضرب سبحان الله. بسم الله ما شاء الله، اللهم صل على النبي. بسم الله ما شاء الله. بصوا طالما الفراخ منتشرة كده في المكان، على فكرة احنا هم الفراخ ما تعرفش صيف او شتاء. الفراخ صيف او شتاء تحط لهم اللندة الحمراء وتدفيهم. الفراخ ما تعرفش صيف او شتاء، لازم اللندة الحمراء. بس انا مش حاطه اللندة الحمراء عشان امهم هتدفيهم، انا هنزل امهم معاهم اسبوع كده. لان الفراخ ناس كتير بتقع في انها ما تحطش لندة في الصيف، فبيعيوا منهم وبالدورة بتفشل. وبعدين عشان ما تدمريش الفرخ بتاعك لازم تدفيه. والعليقة التناتك ماشية على العليقة اللي هي 23 لمدة 25 يوم، دي فراخ بلدي. التناتك ماشية على العليقة اللي هي دي اللي هي ال 23 لمدة 25 يوم. انما الفراخ البيضة العليقة ال 23 ديت لمدة 17 يوم بس. اليوم ال 17 بتبتدي تحولي للعليقة ال 21. وقبل ما تحطي العليقة تغيري من عليقة الخشنة لعليقة ناعمة، الاول هتلخبطي كيلو على كيلو. يعني دلوقتي دي الناعمة همشي عليها 25 يوم. اليوم ال 24 هجيب كيلو الخشنة الخبطه عليه عشان ما تحطلهمش دي مرة واحدة، لان لو حطيت لهم الخشنة مرة واحدة مش هيرضوا ياكلوها. وبعدين دي بتبقى مختلفة عن دي شوية في الريحة. بالنسبة بقى للي عايز يعرف الديك من البربرة دلوقتي وهي لسه طالعة كده، بصوا انا مش عارفة اصور الجناح. استنى عشان هحط التليفون على حاجة واوريكم. بالنسبة للديك من البربرة ده كده ديك. الديك بيبقى الريش بتاعه ريش الجناح ده متساوي، كله متساوي. بصوا كل الريش متساوي. انما البربرة بيبقى ريشة طالعة وريشة نازلة. وكمان الديك بيبقى دماغه كبيرة كده، الدماغ بتاعته بتبقى كبيرة كده. بصوا الديك بيبقى دماغه كبيرة كده. انما البربرة بصوا البربرة اهي، البربرة ضعيفة شوية ودماغها صغيرة. بصوا الدماغ ده من ده، بصوا البربرة دماغها صغيرة شوية، انما الديك دماغه كبير. والجناح ريش الجناح ده بيبقى ريش جناح الديك بيبقى متساوي. ريش جناح البربرة بيبقى ريشة طالعة وريشة نازلة. واوعي تجيبي لما تيجي تشتري كتاكيت اوعي تجيبي الكتكوت اللي مريش. يعني شوفي الكتكوت ده لسه طالع من البيضة يا دوبك مفيش. بص الريش مفيش ريش الجناح. ريش الجناح بص قد ايه مفيهوش ريش جناح. انما الكتكوت اللي بيبقى ريش جناحه طالع بيبقى بايت في المعمل، ما بيبقاش حلو. معلش بقى لو التصوير مش حلو قوي لان انا ماسكه التليفون ومش عارفه اصور بايد واحده بس. وهنبقى مع بعض ان شاء الله. واي استفسار عن تربيه الفراخ ولو عايزه تجربي معايا 10 جربيهم وانا هتابع معاكي لحد ما يكبروا ان شاء الله. وان شاء الله هعمل لكم فيديو ازاي تذبحي الفراخ لوحدك وازاي تمسكي الذكر البط وتذبحيه لوحدك. حاجات كتير قوي عن الفراخ وعن تربيه الطيور ان شاء الله هنبقى مع بعض فيها. واللي عايز يسال على اي حاجه انا تحت امركم. وما تنسوش بقى اللايك ان شاء الله والاشتراك، وان شاء الله كل جديد معانا باذن الله. يلا السلام عليكم.